Come on, come on, turn the radio on. It's Friday night and I won't be long. Gotta do my hair, put my makeup on. It's Friday night and I won't be long till I hit the dance floor, hit the dance floor. سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبطاقه ايجابية وانتم تشوفوا فيا اليوم. Alors la vidéo تاع اليوم حتكون vlog as always. كي تشوفوني هكا واقفة ولابسه ومحطه ودايره sac à côté، معناتها كاين vlog. Alors اليوم انا راح نفلوغي لكم la journée تاعي. راح نروح ال manège et tout ça مع بنات اختي. راني وجدت روحي، لبست هذاك ال outfit اللي لبستو في la vidéo اللي فاتت ولا ال vlog اللي فات. Alors حنوجد روحي ندير anti-solaire. البنات، anti-solaire اهم شيء لازم ديروه في الشتاء ولا الصيف باش يحمي la peau تاعكم، سواء كان عندكم حب شباب سواء ما كانش عندكم. Personnellement عندي les cicatrices باش ما يبقاوليش كحوله، alors ندير ال anti-solaire هذا، لازم نديرو. Voilà، هذا شغل هذا كي يتخلط مع الشميسه شغل ولا كي تعرضوا للشميسه يزيد لكم la peau تاعكم. على بها ما نحبش نديرو ما بيد ما نشري واحد اخر، mais bon. Alors ال anti-solaire لازم تختاروه SPF plus 50 لانه بزاف مليح la peau ويحمي la peau من اشعه الشمس. Voilà البنات، الا كنتو civilisées تقدروا توصلوا حتى لهنا رقبتكم، mais انا en tant que انا دايرة خمار سما ندير غير في وجهي. Voilà، يحمي très bien. وال anti-solaire لازم نعاودوه chaque 2 heures، 2 heures et demie لازم نعاودو ال anti-solaire تاعنا. Après البنات، انا كي نخرج ندير شوية mascara et شوية rouge à lèvres وشوية هذا شو نقولوا له، شوية fard à joues. هذا ما كان ما ماكياج. كي نخرج d'habitude ندير غير ricils و fard à joues et rouge à lèvres، هذا ما كان. نروح نديرهم ونعاود نولي لكم. Bon، الى عجبتكم هاد la vidéo ما تنساوش تابونيو وايضا ديروا لها j'aime bien sûr. Alors البنات، جينا وصلنا، رانا في بومرداس في واحد ال jardin بزاف شباب، vraiment بزاف calme. دوك ندير لكم les photos في انستغرام، صورت des photos شابين و la voix تاعي راهي تبهدل، je sais pas pourquoi. بنت اختي رحمه هذيك البهلوله ما تعرفش كاع تصور، منين ذاك تصورني bien، منين ذاك ما تصورنيش كامل bien، تخرجني تقول ماشي كاع انسان، ماشي بنادم كاع. المهم بنات، انا نستناو في اختي تروح تجيب لنا الفطور ونفطرو parce que j'ai trop faim. Après نروحو لل manège. Voilà، هذا ما كان. مازالني بانا مريضه زعما. اصبر البنات اللي قالوا لي الخمار تاعك كيفاش ديريه، راني دايرة des tutos تاع الخمار تاعي كيفاش نديرو، نخليهم لكم تحت في صندوق الوصف. وثاني كي يكون قريب العيد ولا رمضان ولا اي مناسبة ندير لكم هاد لفات الحجاب. Voilà، نساو ما شراوش الكازوز. انا راني رايحة نشريه، نجيب دراهم من السيارة. Voilà، نجيب دراهم. Voilà voilà voilà، لازم ينساو ما يشروش كاش عفسه، لازم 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 لازم. راهي سخانه داخل الطوموبيل، تقتل تقتل تقتل. Voilà، نروح نشري، نغلقو الطوموبيل وفيريفيو تاع دراهم نروحو نشرو. Alors هاوليك البنات الفطور تاعنا، بيتزا et محاجب فريت. هذه محاجب فريت كاين غير بومرداس. Voilà، بصحتكم، bon appétit. هيا نروح ناكل. Voilà. Bien sûr كوكا sans oublier. هاكم حاجة فريت هذا كاين غير في الجزائر. Alors البنات، وصلنا وين قلت لكم رانا رايحين ال manège مع بنات اختي tout ça. دوك نوريكم بلاصة وين جايه، راه نحس بزاف بزاف بزاف، على بالي les enfants راهم دايرين حاله. دوك نوريكم بلاصة وين جايه. bon منا la forêt تاع قرصو، صبروا ندير zoom نزومي لكم. منا الغابة تاع قرصو اللي مولفين يجيو بومرداس يعرفوها. منا طريق complète دخلوا تلقاو هاد ال manège تلقاوه، voilà يلعبوا فيه دراري صغار بزاف. c'est un endroit familial يجوه كامل، voilà تجو نتوما ب la famille تاعكم بولادكم كامل تقدروا تلعبوا فيه، وماشي غالي بزاف، شباب بلاصة نقية بزاف. دوك نصورها لكم. كي خرجنا البنات من هذاك le petit manège رحنا عند واحد الحانوت اللي يسكنوا بومرداس يعرفوه، حسن يبيع les articles تاع la déco cosmétique، عنده les faux cils بزاف بزاف شابين، 3 ولا 4 هكا كيديروا ب 45000، بزاف بزاف شابين. يبيع واحد les modèles تاع les bijoux، واحد les décorations يهبلوا magnifiques. شريت من عنده انا des guirlandes. ان شاء الله la prochaine fois نزيد ندير des articles pour la déco pour ma chambre ان شاء الله يا ربي. يبيع ماشي غالي، بزاف هاي البنات، même الخدامات اللي معاه يخدموا معاه بزاف gentils ويرحبوا باللي يجي. après البنات رحنا لواحد الحانوت واحد اخر، جاي في يسرف، نسيت واش اسمه، المهم نخليكم الاسم تاعو في la barre d'informations. يبيع les articles aussi تاع la décoration، les coussins، les bougies، les rideaux، كلشي كلشي un peu de tout عنده، même les bougies عنده تاع la décoration، les cadres، عنده بزاف صوالح شابين. c'est un conseil البنات، toujours نحب ندير لكم في les vlogs حاجة شابه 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 و les bons plans، نجيب لكم غير حاجة اللي تنفعكم واللي تفيدكم، même ما تفيدكمش نتوما دوكا تفيدكم مرة اخرى. الا جيتو من عنده ولا حبيتو تشروه، المهم وقت الحاجة راح ينفعكم sûr sûr sûr. البنات ما نحبش نخلي ال vlog تاعي يختصر غير على التحواس واش شريت واش كليت وين رحت، نحب نعطيكم toujours les bons plans. هذا جاي فيه يصرف، حاكمته مرا نسيت واش اسمو mais je me souviens pas، نكتبوا لكم تحت في la barre d'informations. اختي شرات من عندهم déjà، ils sont très gentils، mais انا مازال ما شريت من عندهم. ان شاء الله ديك ما نحب نشري la décoration et tout ça، يكونوا عندي دراهم نروح نشري من عندهم ان شاء الله. البنات اللي تحب تجهز ولا راهي تجهز ولا حابة تدي un petit cadeau لوحده عروسه ولا وحده نجحت ولا عندها حفلة، تروح تدي لها des coussins بزاف شابين. عجبوني هادوما، هاد les robes شابين 80000 هايلين باردين، tissu تاعهم بزاف شباب، regardez شابين بزاف. حبيت نشري وحده لعرس اختي ان شاء الله. alors البنات جينا عند واحد الحانوت يبيع les décorations، شريت هاد les petites guirlandes باش نديرهم في ال background الخلفية تاعي تاع التصوير، هادوما باش نديرهم في الخلفية تاعي تاع التصوير بيوضا. voilà شريتهم 50000، فيهم 8 متر، شريتهم 50000. voilà شابين هايلين. راني صورت لكم هذاك الحانوت واش فيه à peu près، فيه décoration et tout ça، فيه بزاف صوالح شابين يسكنوا بومرداس يعرفوه. voilà après جزنا شرينا هاد les coussins، هادي ليا voilà، وهادي pour ma sœur، كانت راح تجيب زوج ومن بعد وحده لقاتها فيها un défaut، mais bon تشريها la prochaine fois ان شاء الله. شابين هايلين. La qualité تاعهم بزاف شابه. شريناهم par internet. هادي باش نديرها في la chambre تاعي والاخرى تاع اختي. Voilà. Après البنات كنا مولين للدار و l'ambiance familiale راكم تعرفوا، كنا دايرين الغنا وزاهيين، mais bref ما حبيتش نوريلكم parce que ال copyright تاع الغنا راكم عارفين، impossible ندير le son. كنا نسمعوا الغنية تاع la liberté تاع سولكينغ. Voilà la vue منا بزاف شابه، بزاف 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 بزاف. هذه بومرداس، حديقة الناصر. Déjà صورت فيها فيديو، نخليها لكم تحت في la barre d'informations. حديقة النصر في بومرداس، اللي يجي لبومرداس لازم لازم يروح ليها parce que vraiment شابه و c'est un endroit vrai نقي وبزاف هايل. الا رحت لبومرداس وما رحتلاش ما تقولش كامل رحت لبومرداس. Alors البنات وصلت للدار و je suis un peu fatiguée، alors نروح نصلي تاعي اللي فاتت. وحبيت نقول لكم merci merci d'avoir regardé cette vidéo. الى عجبتكم ما تنسوش تخلوا لها j'aime و commentaire فيه رايكم، وايضا واش راكم حابين comme nouvelle vidéo. Voilà نوريكم le coussin تاعي اللي شريتو، هاوليك، il est trop beau، فيه les flamingos وفيه les fleurs بزاف شباب. هذا حنديرو في الخلفيه. وان شاء الله دوك نخمل la chambre تاعي وندير الخلفية ونسقم le lit تاعي، الفراش تاعي. ان شاء الله نصور لكم des vidéos واحد اخرين وان شاء الله يعجبكم. ميرسي كي شفتوا la vidéo، j'espère يكون عجبكم تاني le vlog وان شاء الله ديتو منهم les bons plans. Bon، les adresses تاع ولا البلايص اللي رحت لهم كامل نكتبهم لكم في صندوق الوصف ورايي فيهم، est-ce que ملاح ولا ماشي ملاح. Voilà، ما نطولش عليكم، تهلاو في روحتكم ونتلاقاو في la vidéo الجاية ان شاء الله. Bye bye.